كيفكن؟ شو اخباركن؟ معكن ريتشارد البستاني، hairdresser. اول شيء انا كتير مبسوط انه كسبت افضل مصفف شعر 2019. بشكر كتير موقع وشوشة، وإن شاء الله دايما بالطليعة. Thank you كتير.